تلقى لك. الله أكبر. الطيران الحربي يقوم بقصف شمال مدينة كفر زيتا. ما تلقى لك. الله أكبر. اللهم اجعلها بردا وسلاما يا رب. بدك تجي؟ طلعت.